بعدين تجي الخط. بن زين محمد زايد هنا في دروج الروكا. حنا زوج خاوة. شيباني كان هنا cordonnier en 79 حليت هنا درت كوافر. هو ال métier راه عندي بالك واحد بديت مولا 12 عام 64 63 64 حلا بديت عندي بالك واحد 50 ولا 54 ولا 56. كي خرجت من l'école شيباني بغى يدخلني mécanicien، قلت له لا زوج لا الله يرحمهم، قلت له لا. قال mécanicien فيها الوسخ والوسمه. قال له خويا الكبير بالمختار هذا، قال له دخلوه كوافير خير. انا مانيش عارف كاع مولا 12 عام كوافير. كنا نهيبو بكري، تدخل عند كوافير تهيبو مش كيما دروك. خدمت عند صحراوي هنايا، كنت مع ولاد حدو حماني وكنت معاهم. من بعد كانوا زوج خاوه هنايا، كان حدو خالد الله يرحمه، عبد الوهاب ثاني الله يرحمه، هم كاع راحوا كاع. واحد في ال retraite نسيت اسمه، راه مازال راه فيه بالحول. خدمت تما، حليت هنايا 71، حليت هنا قدام l'hôtel تاع متيجي قدام عين الكرمة، عمر الدوزان كاري لي الحانوت تما. حليت تما قعدت عامين هيا وجيت هنايا 79 قعدت جيت هنايا. راه غاية. حنا بدينا، انا بديت بال tondeuse هادي manuelle، جات tondeuse électrique. لا راه حالة، راه غاية كاع السومة. انا بديت ب la brosse 30 دورو ديك الساعة، la brosse demi-brosse. بعد دوك راهم des coupes راهي dégradées وراهي حية الحردة وراهي حية وحدة أخرى كاع. les coupes ما هناش، خاطش هادو راهي تصويرة يقول لك حرام. هذا الحرد القازع يقولوا لها القازع، التحسين هذا القازع دير هذيك بصح هذا الوسم هذيك الشحطة كيما يقولوا هما ما نديرهاش. هاي الصبغة راهي الكيراتين راهم les produits هادو. التحسينة تخرج ب 100,000 150,000 التحسينة. ها التحسينة هنا 15,000 10,000، مخيرة راهي 20,000. حنايا تاع بكري كانت قلت لك لا، أنا بديت ب 25 دورو 30 دورو، تخدم بالنص نهار كامل تقسم مع ال patron، تصور 10,000 يعطيك 5,000. ما كانتش rentable، ماهيش كيما ضو كلها. كومونسيت هنا ب la coupe كانت كيما تاع الفيس بريسلي هذيك ولا بدينا بها. كان يجيني الغاش، كنا ثلاثة خدامه هنا، شامو المولاي، شامو اللي تسمع بهم شاموات، مولاي القاسم، هذو كاع كنا هنا، كنا ثلاثة هنا. JSMT équipe كانت هي الرمز تاع تيرت. كانوا النساء يدخلوا يتفرجوا في JSMT، كانوا les joueurs طاع الله يرحمه، بانيس، شاوش، كانوا les grands joueurs فيه، سعيد عمارة، كانت هي الوسمة تاع تيرت الرمز تاعها. جا هنا عوا، جا هنا لعب JSMT هنايا مع في الامسيه حالة JSK، كانوا يجوا des grandes équipes كانوا يجوا هنا. مول الشي تاعي اللي علمني boxeur، يقولوا له سويح، راه عندي تصويرته، يقولوا له سويح عبد القادر علمني، هو تعلمت وليت نروح نتفرج la boxe، وليت branché. محمد علي غير كيما بان. هذا مكي عبد القادر، هذا boxeur تيرتي، هذا من ال abattoir مكي عبد القادر. هذا صحراوي، صحراوي المولاي اللي قلت لك عليه، راه حي، راه فوق les Abbassides يسكن. هذا اللي علمني عبد القادر سويح، كان يخدم عند عبد الوهاب، مات الله يرحمه، راه maigri مات. كانت هنا la Charité عند الكازينو، كنا نتفرجوهم ويديروا les rings في Place Carnot، في الستاد يديروا les matchs هكا. الاستقلال عندي 62، عندي 12. نعقل خرجنا، جا كاميو هنا ركبنا فيه حنا دراري، خرجنا نصفقوا تحية الجزائر ونغنوا. مانيش عارف كاع شتاو الاستقلال. 12. علي معاش رمز تير شتو، انا علي معاش شتو كي علقوه le 8 جوان 58. تجي واحد المراة يقولوا لها عقاده، تخدم في l'hôtel d'Orient، جات تزغرت، هما معلقينهم ثلاثه، هم بن سترة الجلالي، محمد جهلان وعلي معاش الله يرحمه. حنا رحنا هنا دراري صحراوي، خو حمزة فغولي الله يرحمه مات الحبيب. حنا أربعة ولا خمسة دراري رحنا نجرو من معلقينهم، حاشاكم، من كرعيهم. Normal la coupe، normal راه علي معاش la coupe normale. كانت تقصصين coupe تنقص كاع ولات. وكانوا والدينا، انا كنت نحسن الشيباني الله يرحمه بالموس كابيسه ويديروا الشمله. كانت la coupe normale، راك تشوف راه حمداني عده، راه les coupes تاعهم normal. كاش هذه الكشفه هذه اللي رانا فيها كاع حاجة كاع وقت اخرى كاع. ها les coiffeurs، surtout les jeunes، راه خدمتو، راه المدخول تاعو كسرتو. ماشي بغيت conseiller اللي يروحوا يحسنوا، ما يديرش هذيك التحسينه هذه اللي راه يروح. هادو les jeunes والديهم يدخل عليه ولدو، يدخل داير وسمه هنا على راسو تاع كعاله دايرها، حاشاكم، داير جاي داخل عليه وين رايح. ال dégradé هذه راهي بزاف. Les salons، كنت تدخل صالون راه ال fauteuil يدير 5 ملايين. قلت هذا خويا ودائما رانا نحسنوا عنده، وانا كي نقصدو هنايا كلي راني في دارنا.